انا مش تاجر. انا مش تاجر، بس بتفهم كويس جدا رؤية التجار ان هو ساعة لما الدولار بيتحرك الستوك اللي عنده هو بيرفع سعره، لانه هو هيخش هو عايز تاني فهيجيب بالسعر الجديد. كلام حضرتك هيجيب له منين؟ كلام حضرتك 100% صح. بص حضرتك، انا نزلت بصيت على ثلاجة. انا بدخن. لا على طبعا. دخنت. لا انا دي زيها. لا مش زيها. طيب بتدخن يا باشمهندس؟ لا شكرا. احمد تقريبا احكي لك على واقعة 4 ايام. 4 ايام احنا عندنا في مصر ثلاجة 10 قدم قديمة. تسلم ايدك تسلم ايدك تسلم ايدك. مشكلتها انها ما هياش دي فروست. بتبقى عايزة كل 10 ايام، لا كل 10 ايام عايزة تنظف بقى. الفريزر بيعمل تلج وبتاع، وزوجتي ما عادتش تقدر تعمل الكلام ده. ربنا يديك الصحة. قلت لها هغير لك الثلاجة 700 جنيه في 4 ايام. صحيح. وانا ما بجيبش، انا عندي هنا ال جي لان ما لقيتش كريازي وقتها. الثلاجة القديمة اللي هي عادية يعني كريازي. تمام. فنزلت شفت صورتها لها لان ما تقدرش تخرج. صورتها لها وانا هناك، وكلمت مع الراجل بتاع المبيعات وسجلت فيديو وبعته لها. قالت لي دي كويسه. ف قلت لها طيب عموما مش يعني ما اشتريتهاش في ساعتها. 4 ايام كل يوم والله العظيم حصل. كل يوم اقول لها انا هنزل اشتري الثلاجه، تقول لي لا انت عندك وقت الحمله اللي كنت عاملها انا والمهندس اسلام محمد عمر. انتوا منورين الحمله دي ونجحتوا فيها بشكل كبير يعني. كان شغل يعني انا فرحان جدا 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 ان في الفكر ده موجود في مصر بجد والله، ومبسوط جدا لحضراتكم. لا ده هي تطور، ده تطور تاريخي ولسه. لا في صناعه الزيتون بالذات. صناعه الزيتون فيها مشكله ان مفيش. بص حضرتك، لو انت عندك مزرعه موالح برتقال، عندك 1000 شجر تمام، هتيجي في وقت البيع، عشان كده بتوع البرتقال ما بتظلموش، بتوع المانجا ما بتظلموش. هتنزل كمستهلك مظبوط، هتاخد 50 شجره من وسط ال1000 دول، تقعد عليهم اسبوع. يعني انت كمستهلك عارف انك بتجيب الكيلو 5-6 حبات. مظبوط. هتنزل ال50 شجره دوت ان شاء الله تقف قدام الشجره ربع ساعه. مظبوط. هعد الحب اللي عليها. مظبوط. دي عليها كذا ودي عليها كذا، وبعدين في الاخر خد متوسط ل50، لان انا في الاول لفيت وعرفت ان ال50 دول ممثلين. مظبوط. 5 في الحوشه دي، 4 هنا، 2 1. لا حجازي، ما تروح تحاسب الراجل، اقول له يجي يتحاسبه هنا عشان ما يتاخرش فلوس. يجي ولا انا اروح؟ لا يجي لك، خليه يجي يا عم. معاك فلوس؟ ماشي يا بتقدر تقدر المحصول صح. مظبوط. وبتبيع صح. هتبيع صح. مظبوط. الا الزيتون. صحيح. الزيتون ما يعرفش يقدره الا اللي مارس، مش شرط بايده، وقف على عمال الجامعه وعرف. احنا كنا بنطلع البرانيك، حجازي ما كانش معود اياميها معانا، كنا مرقمين كل شجره في المزرعه. وكنا بنقدر بنتعلم بقى. فكان يجي العامل الفلاني 3 مثلا الشجره عليها 75 تقديرنا 75 كيلو، 3 برانيك. البرنيكه بتشيل 23 22، 3 برانيك على الارض. يا عصام خد ال3 برانيك، كل برنيكه عليها رقم الشجره. يروح يجمع الشجره ويجيب يتوزن. فتعلمنا ودي خدت مجهود 3-4 سنين بنغلط وبتاع. عندنا الحاج رضا او محمد العجل ما شاء الله عليه، لو الحاج رضا قال 101.5 يطلعوا 101. وانا زمان كنت بقدر، لان انا ما بمارسش بقالي سنين، تقديري يطلع في الطراوه. يعني هو لو هو قال 100 هيجوا 101. مش بالطن، يعني 100 وكسور بالطن. انا لو قدرت دلوقتي يطلعوا معايا مثلا 85 90. فقدت الملكه دي. فمزارعي الزيتون اكتر مزارعين في مصر مظلومين حقيقي. المزرعه اللي فيها زرع ب 500,000 مستريح بتروح ب 150 واخرها 200 حقيقي.
فاللي اتعمل ده السنه دي هيغير تاريخ ده الصناعه. حقيقي، ده حقيقي. وبعدين البلد الوحيده في صناعه الزيتون اللي العلاقه ما بين المزارع والعميل اللي هو المصنع يعني مقطوعه. صحيح. مقطوعه بالكلاله والسماسره واضيف لحضرتك برضو لكلام حضرتك القيم، ان انا كنت بقول دايما بحكم خبرتي المتواضعه على 15 سنه في المجال، هيجي لك بحكم خبرتي المتواضعه انا بقول دايما ان كان في 60% من مزارعي الزيتون كان زراعات الزيتون كانت اجبار وليس استثمار. بمعنى صح. حد اخد ارض لقى تربه مالحه قال لك فيها ازرع زيتون. زيتون. دلوقتي الفكر ده هيغير الطريقه دي هتغير فكر الناس ان هو يبتدي يستثمر في الزيتون. لا هو بص، هو إن مرت هو سنين عجاف كتير ومر قصادها سنين كويسه. انا كانت في الحته اللي انت حضرتك كاتبها هم 4 مراحل. انا كنت عامل دراسه للاي ام سي اندستريال مودرنايزيشن سنتر اللي هو مركز تحديث الصناعه، وكان فيها استراتيجيه وفيها سوات اناليسيز. لسه لغايه النهارده انا بسلمها لجهات سياديه في الدوله دلوقتي، زي على حالها ان لم تكن قد ازدادت سوءا. يعني عشان تعرف صناعه لازم تعمل سوات اناليسيز ليها، اللي هو مصادر القوه والضعف مظبوط. والتهديدات والى اخره. فالتاريخ زراعه الزيتون مش عايز اشغلك، هو مر ب4 مراحل. مظبوط. المرحله الاولى لتملك الاراضي. مظبوط. تزرع ايه يا عم؟ ده شجره مش عايزه ميه، ده كانت موضه مش عايزه ميه. صحيح. يشك في الارض وما صحيح. يعملش حتى خراطيم. صحيح. مفاهيم الناس غلط. صحيح. هو في حد ده وجعلنا من الماء صحيح. كل شيء صحيح. حي. ازاي يا عم هي مش عايزه ميه؟ مظبوط. في فرق. انا كاتب الكلام ده في استراليا، فدوروا على شجره. بقول لهم المسجون لو اتسجن واخد لايف امبريزمنت هيتسجن 20 سنه وتحمل ال 20 سنه، هل ينفع ان انا يوم ما يجي يخرج اقول له يقعد 2 كمان؟ ما انت استحملت 20 اهو. صحيح. شجره الزيتون كده. صحيح. هي مش معنى انها بتستحمل انها مش عايزه بالظبط. ميه بس. بالظبط. بالظبط. الراجل ده 20 سنه بس عايز الحريه، بالظبط. فمش هقعده سنه بالظبط. كمان. صدقني الفكره كلام حضرتك ده الفكرة- تقريبا انا من نفس المدرسه اللي حضرتك بتتكلم فيها، يعني احنا مقتبسينها برضو من تعليم سعادتك وحضرتك استاذنا. استغفر الله. كنت قاعد مع احد شركات اللي هي بارادايس، مهندس ماهر، بارادايس بارك. بيشتكي لي من النقطه دي. قلت له يا فندم مشكلتنا في مصر ان ده احنا قريب الكلام ده ماهر بيشتكي منه؟ كان بيشتكي. هو الكلام ده من شهرين بالظبط. آه. فبقول له مشكلتنا في مصر، انا من واقع انا راجل بلف كتير بس هي المزرعه متدهوره عندنا. جدا جدا. محافظات مصر كلها، هقول لك ليه بعدين. اتفضل. محافظات مصر كلها بلفها بلاقي ان معظم الناس اللي زرع زيتون هو زرع زيتون وخلاص، هو لا عارف هيجري بس الزيتون هم مش ازاي. خلاص ده بيصرفوا. للاسف. اه للاسف. اللي هو لا انا بتكلم بشكل عام دلوقتي ان اللي زرع، معظم اللي زرع زيتون زرع زيتون وشكرا. هو زارع زيتون، ارض فاضيه ازرعها زيتون على اساس ان هي بتتحمل زي ما حضرتك اتفضلت وقلت كده. لا، الزيتون شجره محتاجه الاحتياجات بتاعتها عشان تديك انتاجيه انت عايزها في الاخر. تمام. عشان يديك مردود انت عايزه في الاخر، لكن هتتعامل معاها ان انت زرعه وخلاص. لا الامور هتغير. انا هدي حضرتك انا بقول لحضرتك فكره حضرتك دي هتغير امور كتير. صدقني ما بنامش. واضح والله من مجهود انا قاعد حضرتك. هنا ده المقر الحكندريه ما بنامش فعلا افكتفلي. انا رحت وادي فود، كان الملتقى اللي عندهم ليلتها ما نمتش وده بتترعش. جبت قهوه عشان ادخل فايق، يعني جبت كابتشينو وقهوه في البتاع الصينيه دي. واخد بالي قوي ان القهوه بالذات اللي هي ما تدلقش. الكابتشينو في الاخر قبل ما اشرب منه اي حاجه راح مدلوق على البنطلون. واخد الموضوع على اعصابك. لا ايديا بتترعش من قله من مجهود. راح مدلوق. المهم خلينا بس اكمل لك القصه بتاعت استراليا دي. انا بنشر في استراليا وانا استشاري الحكومه الاستراليه من سنه 99، واخد اكريديتيشن حاجه اسمها اسك. ما شاء الله. اللي هي من عشان كده لفت نظري الاستراليا دي اللي مكتوب. حاجه اسمها اسك شورت فور استراليان سكيورتيز اند انفستمنت كوميشن، اللي هي بالعربي هي الاستثمار ولا بنك الاستثمار. ودي قصه طويله. ليه مش من وزاره الزراعه؟ فالمهم عملوا ايه بقى؟ هم عرفوني انا كنت بنشر الاول عندهم في مجلات علميه، فابتديت اتعرف هناك، فاتخذت استشاري للحكومه من خلال الموضوع ده. بشرف على مزارع كبيره هناك. يعني هم قطعوا اشواط رهيبه. كنت بقضي من سنه 99